ذلك. على العموم الخطأ لمصلحة برشلونة. بنونو. برشلونة. حلوة اللعبة؟ قوية. قوية 2-1 السنة. يعني فوز برشلونة وفوز. لا يابا شوف مورينيو اكبر غلط يسويها هسه هو. ليش؟ يعني شوف هو حطك بنزيما الهجوم، يطلع بنزيما ينزل بيبي ويحطه بالهجوم. بيبي اصلا يلعب بس دفاع. حبيبي انت شايف ضرباته شنو؟ دفاع. بس هو دفاع شو يصعد هجوم؟ حتى انت تعلمني تعلم روحك، يعني انت قاعد تضحك عليه. هو مدرب يعرف يعني. ماكو مدرب يعرف يعني. تروح هاي لعبه والله شو صاروا شو صاروا؟ حتى تكش ما تفهم بالطابه. اطلع برا عشان هو الله احسن لي. ما عليك ما عليك. ما عليك احسن. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. اقف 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 اقف. شوف أول شيء لازم تحوله مفرد. سلاح لازم شنو تحوله مفرد، أنت ما يخمط يعني تضرب الصلي على هدف متحرك، ما يصير طبعا. هدف متحرك شنو؟ يلا مو مشكلة، باوي. حوله هسه مفرد. بس دقيقة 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 صلي هسه. لا يابا مفرد، شو فهمك أنت دروح. هاي ايش سوى؟ لك والله هذا مخبل من نعل على ابوك يا ابو ابوك يا ابو. شلون ابو شهاب؟ حبيبي شلونك حبيبي؟ حبيبي عفوا يا عمي. لا لا عادي. شلونك؟ ايش تسوي ما تسوي؟ والله بدي احسب حسابات للبنايه هاي الجديدة. اشوف والله اشوف. شوف بس شوف بس لا تعطيني مجال يعني، لا تعطيني مجال. واقف دخلني اخلص حسابات. لا تعطيني مجال. لا اله الا الله محمد رسول الله. جيب هذا القلم. شوف حبيبي. اي يلا. عندك هنا الزاوية 90، انحراف عندك بها 3 درجات، هاي ممكن تسوي لك كوارث في المستقبل، احتمال بنائك ينهدم هنا. زين بس خليني اكمل، اذا انهدم بنائك راح تجي هاي المسؤولية على عاتقك، تفضل. هاك يلا. يابا اوقف اوقف قبل الزاوية 90، تدري اصلا جا ازخم جا ابني. اي قاعد تبني انت شنو قاعد ايش دا ابني؟ غير بناء زاوية 90 اقول له من حرفه 3 درجات. بابا دا ابني سلندر يعني اسطوانة يعني دائريه، يعني ما بيها زاوية 90. بس والله مو صوتك انت، مو صوتك، صوتي انا اللي دا اسمع اعلمكم انا. لا بس اعراف. السلام عليكم ابو شهاب. وعليكم السلام ورحمة الله. عفوا ايدي شوي وسخة. لا عادي خير شكو. والله الراديتر بده يخربط شوية هاليومين. لا يا معود مبينة الفيت بان. روح روح بس روح بس روح هناك بس روح هسه. ليش ترفض المساعدة مال الغير؟ بس روح شوف بس جرب. دا اقول لك الراديتر الفيت بان جاب دوم على الشلة. مو هو بس ممكن تروح؟ يا معود المحرك يقوم. يابا روح وفضلي. لا تسوي درباك ايدك. والله ابو شهاب اعطيها تشغيله حبي اعطيها. يا معود ابو جاسم ايش تحكي انت؟ يابا بس تشغل وبمسؤوليتي هو. زين وذا قام المحرك ما يقوم يا معلم. يابا الراديتر جاب ضوء مع الشلاق الراديتر. زين اسمع كلامي. ايه؟ واذا ما ربحت تعال عاتبني. زين واذا ايش اخبضاني؟ ده مسؤوليتي ايش قلت لي؟ حتى شغل يا عيل شغل يا حبيبي شغل. السلام عليكم ابو شهاب. وعليكم السلام حبيبي. شلونك؟ غاتي شو اخبارك؟ شو تسوي؟ والله بدنا نسوي لنا لوحة جديدة للمعرض. والله اوقف.